مرت اخوي جوعان، سوي لي اكل. فوق ما كاشم يمك واسوي لك اكل الا حاج اخوك عليك. والله والديك. عبدو حبيبي، انا بهذا البيت بعد ما ابقى لان اخوك موجود وياي. او يوميا تقولين هيك، بس فهميني، اخوي مأذيك؟ محاكيك؟ متجاوز عليك؟ اخوك ما مسوي لي شيء، بس اخوك اسود وانا تكش نفسي. هي تعبت من يمك. باعي، احنا كنا عبيد الله وما يصير عن التنمر مالك هذا غير لائق، فهمتي؟ واخوي هذا حزام ظهري، ما اقدر اطلعه، ولا يعجبك انت ضيعي. ها، النوب اني اطلع، يعني تفضل اخوك علي واني ام بيتك؟ والله تضحكين، يعني من سابع المستحيلات افضلك على اخوي، افتهمت لو لا؟ ولا تبين علي صبح هيجي، تقومين تلمين غراضك وتروحين لبيتك، يلا على السريع. تضربني على مود اخوك؟ الا انا اعلمك، ماشي.